مرحبا بكم اخواني، نتمنى تكونوا بصحة جيدة. كما كتشوفوا جبنا لكم هذا الموديل، صراحة موديل زوين بزاف، نتمنى يعجبكم، نتمنى تشتركوا في القناة باش يوصلكم ديما الجديد. صراحة موديل زوين بزاف. كما كتشوفوا هذه جلابه مبتة بالعقيق، يعني كلها مخدومة بالعقيق. صراحة موديل زوين بزاف، نتمنى يعجبكم. كما كتشوفوا كاين الموديلات بزاف على حسب اللوانات وعلى حسب الخدمة، يعني صراحة موديل زوين بزاف. كما كتشوفوا هذه مخدومة بالعقيق، عقيق كاملة، وهذا الرشمه هذه اللي كاينه في القدام صراحة موديل واعر بزاف كما كتشوفوا. وكاينه رشمه في اليدين، يعني في اليدين كما كتشوفوا. وفراس لكم صراحة خدمة زوينة، نتمنى يعجبكم هذا الشكل هذا، نتمنى تشتركوا في القناة باش يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله. كما كتشوفوا موديل صراحة زوين بزاف وخفيف، يعني جلابه ديال المناسبة ديال الزنقة. والطرشمه صراحة درنا فيها العقيق مختلف، يعني كاين هذا النحاسي وكاين فيها يعني بزاف ديال الالوان، وكاين هذا اللون اخر. هذا صراحة موديل زوين، نتمنى يعجبكم هذا الشكل هذا، نتمنى تبارطاجيو الفيديو باش يوصل جميع الناس اللي مهتمين بالخياطه واللي ما مهتمينش بالخياطه. صراحة موديل واعر بزاف. كما كتشوفوا هذه كاينه رشمه في القدام، وكاينه واحدة رشمه في اليد يعني على اليمين كما كتشوفوا، هذه وريتها لكم. كما كتشوفوا نفس الرشمه اللي كاينه في القدام هي اللي كاينه في هاد اليد هذه. صراحة على حسب الناس، يعني على حسب السيدة شنو بغات. كاين اللي كدير رشمه جوج رشمات كديرهم هنايا، وكاين اللي كدير وحده هنا الفوق وحده لتحت، وكاين اللي كديرها في الوسط. صراحة كما كتشوفوا موديل زوين. وبالنسبة للقب حتى هو راه داير ليه العقيق كامل، يعني هاد الخدمة ديال هاد البياسه هادي، يعني الجلابه خلينا عليها فين يدخل الراس، يعني الجلابه مخدومة كلها بالعقيق، لا في الجناب ولا في الفتاحي. كما كتشوفوا الفتاحي حتى هما بالعقيق وبجناب بالعقيق. صراحة موديل زوين بزاف، نتمنى يعجبكم، نتمنى تشتركوا في القناة باش يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله. وكاين الموديلات اخرين ورشمات اخرين. صراحة حتى هاد الرشمه هادي ديال هاد العقيق صراحة زوينة بزاف كما كتشوفوا، وكتسمعوا الصوت، يعني هذا الصوت ديال الشتاء. الحمد لله الشتاء كاينه، الشتاء على برا كما كتسمعوا الصوت ديال الشتاء. وبالنسبة للموديل نرجعوا للخدمة ديالنا. وبالنسبة صراحة موديل زوين بزاف، نتمنى الناس اللي بغا يخدموا هاد الخدمة هادي راه زوينة بزاف، ما فيهاش تعب بزاف، واحد شوية ديال الوقت كتطلب على حساب هاد الخدمة اللي فيها، على حساب الرشمه اللي كاينه في سميتو، كتطلب واحد شوية ديال الوقت، ولكن ماشي بزاف، تقريبا 3 ايام يومين غادي توجد لك البياسه ديالك. ونتمنى لكم التوفيق، واشتركوا في القناة باش تكون ديما جديد ان شاء الله. ونخلي لكم هذا المقطع ديال الفيديو، صراحة موديل واعر بزاف. موديل كما كتشوفوا موديل زوين، والله الا زوين بزاف. وحتى بالنسبة للثوب، الثوب حتى هو على حسب درنا هاد الخدمة اللي فيها هاد الترجمة هادي، على حسب الثوب فيها هاد السقل، هذا الخطوط ديال السقل اللي هابطين فيه هو اللون واحد، ولكن فيه هاد الخطوط ديال هاد السقل اللي هابطين حتى لتحت. وصراحة موديل زوين بزاف، نتمنى يعجبكم.